الحياة FM، الحياة FM، زهرة الحياة. صباح الخير حياة FM، صباح الخير مستمعي حياة FM الكل. تحية تصلكم من اتصالات تونس القروان. اليوم عندنا Happy Day، هذا بالشراكة مع شركة سامسونج. اتصالات تونس تعمل في les journées هذوما في كافة ولايات الجمهورية. اليوم ان شاء الله الانطلاقة تاع القروان. وفرنا العديد من الجوائز باش تكون على ذمة حرفائنا اللي باش يتصلوا بنا في مفترق سبحان الله امام الوكالة التجارية قروان المدينة. ال concept نتاعنا اليوم شنو هو؟ تقريب العروض التجارية للحرفاء بال les offres اللي عندنا الكل، من العقود الهاتف الجوال، عقود ال fixe. الحريف اللي باش يجي بحثنا اليوم عنده جوائز من اتصالات تونس، عديد الجوائز متنوعة، عنده زاد des bons vouchers من عند سامسونج. كل حريف يقتني اليوم هاتف جوال من عند سامسونج، اللي هما بالطبيعة موجودين في les boutiques بتاع اتصالات تونس. عسليمة، انا سهي، équipe سامسونج. جينا اليوم للقروان، عندنا événement على كل تليفون تاخذوه smartphone عندنا des bons d'achat للربح. مشينا لبرشا ولايات اخرين، اليوم هنا في القروان. مرحبا بالناس الكل. مازلت le 12 جوان، اما كل يوم في بلاصه. اليوم ال5 normalement في القروان. والله فرحوا بينا، فما برشا عبيد، فما برشا قاعدين يستناو déjà في تليفونات باش ياخذوا، اللي عاملين convention مع télécom بالطبيعة، ويحبوا يستناو في سامسونج، ما حبوش ياخذوا حتى نوع اخر. والله عندنا برشا جديد. تنجموا تدخلوا ال page فيسبوك ولا انستغرام سامسونج تلقاو جديد الكل. الحياة FM، الحياة FM، زهرة الحياة.